looking for answers, something more. Holding the past in my hands, now I'm fighting for someone I've ignored. To find who I am, and I've been taking. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انت كتخشي معايا. يلا سلمي عليهم. Bonjour à tous, j'espère que vous êtes très très bien. Aujourd'hui on se retrouve sur une nouvelle vidéo. هي تقدمتي. ايوا صافي راه قلتي داكشي اللي بغيتي انا نقول. يلا كملي قولي لهم شنو باغي Et ندير n'oubliez اليوم. pas de faire un petit pouce bleu et d'abonner dans cette chaîne. ياك. المهم راه جوليا قايمه بالواجب. المهم البنات غادي نديروا اليوم مع الدراري ان شاء الله الكوكيز، ولكن من قبل جيت باش نوجد لهم هكايا الفطور. وشوفوا شنو تفكرت اليوم، شنو جا على بالي. الخبز بالبيض صراحه مش شحال هادي ما درتو. تفكرتو غير اليوم الصباح ملي فقت ضرباتني الفيقه وقلت غادي نصايب لهم الخبز بالبيض والحليب. وهنايا حاطه هذا ديال هذا سميتهم واش تيقول لهم لي بونبون باش نصايبوا لي Comme كوكيز. les vermicelles. شوكولا ماشي الشوكولا فيرميسيل، لا هادو لي بونبون. المهم باش نصايب اليوم لي كوكيز، حيت اليوم وعدتهم انه غادي ندير معاهم لي كوكيز مع وسيم وجوليا. نشارك معكم كيفاش كندوز معاهم النهار وصافي. المهم البارح درنا واحد لاكتيفيتي كنت صراحه بغا نشاركها معكم، ولكن ليليا ما بغاتش تخلينا بالتبرزيط. شفتوا راه دابا نيت راه كتغوت. داكوغ ليليا جاري كوم دابيتود خص الفيديوهات ديالي كاع فيهم تبرزيط ديال الدراري. المهم البنات غادي نطيب لهم الخبز بالبيض باش يفطروا به، ومن بعد غادي نصايبوا لي كوكيز اللي غادي نشاركوا معكم. المهم بالنسبه للامهات اللي بغاو يشاركوا مع الدراري ديالهم هاد الوصفه ديال الكوكيز، المهم تلهيوهم شي شويه في هاد العطله هادي، واخا هي صراحه ماشي عطله. المهم غادي نساليو الكوكيز ومن بعد غادي ندوزو لي دوفوار. قولوا لي البنات واش حتى نتوما كدوزوا النهار كامل في لي دوفوار؟ المهم لي دوفوار كثار، داكشي كنحس براسي بحال الا راني خدامه معاهم، بحال الا راني كنقريهم في القيت من الصباح حتى العشيه. اللي حتى هي شاريه ليها دي جويه هكا غير باش تخلينا شي شويه، حيت ملي كتشوفني كنريفيزي مع الدراري ما كتبغيش تخلينا. المهم البنات ما نطولش عليكم، نطيب لهم الفطور ومن بعد ان شاء الله نشارك معكم الوصفه ديال لي كوكيز. عرفتوا البنات شحال هادي ما درتش هاد الخبز بالبيض. داكشي علاش كنبوستي هكا الفطور في انستغرام ولا الغداء ولا العشاء، وداكشي اللي كنطيب هكا باش نبارطاجي مع البنات وحتى هما كيصيفطوا ليا شنو كيطيبوا، باش ناخذوا افكار هكا، حيت دي فوا كيمشيو ليك الافكار وكتعرفي ما طيبي. ملي كتصيفط لك كتبارطاجي معاك شي وحده كتعطيك فكره، كتعرفي شنو باغا طيبي، كتعطيك فكره، كتكوني نتيا ناسي الحاجه شحال هادي ما درتيهاش، ولا شي وصفه ولا شي اكله شحال هادي ما درتيهاش. المهم كنفكروا بعضياتنا هكا بعض الوصفات اللي شحال هادي ما درناهمش. شويه الملحه. المهم انا درت الحليب والبيض وشي الملحه، كل واحد كيفاش كيديروا. كاين اللي كيدير غير البيض بوحدو.
صافي البنات انا وجدت الخبز بالبيض درت لهم شويه ديال الفرماج شويه ديال الكونفيتور. المهم اللي بغى يدهن الخبز وصافي. هو نورمالمون انا هكا ناكلو بلا ما ندهنو لا بفرماج لا والو، عزيز عليا ناكلو غير هكا. صافي كبيت لهم شويه ديال الحليب المهم باش يفطروا به وصافي. انا حطيت لهم المقادير هنايا باش نصايبوا الكوكيز وقالت لك هي اللي غادي تقدم لكم. على انا غادي نسكت. يلا سي تو دو دير وريهم المقادير. Alors là, je vous présente les ingrédients. اييه 200 g du chocolat noir, اييه 200 g de la farine, اييه 100 g de sucre mhm et 50 g du beurre de beurre oui et 2 œufs, oui sucre vanille et une cuillère de levure chimique oui. T'as oublié un truc. et des vermicelles, انا ماشي لا فيرميسيل سميتو ماشي des bonbons, voilà. سي كو دي بونبون. هنا on a une pincée de sel. نسيتي قبصه ديال الملحه. Un peu de sel. شوفوا وسيم فين طلع. وسيم اجي هنايا اجي هنايا. المهم البنات باش نعاود لكم المقادير غادي نكحز الكاميرا. انا كلشي هنايا عبرته بالميزان غير باش نوريكم. هاد المقادير البنات مضبوطين ولي لي كوكيز كيجيو مويلو بحال الشكل ديال ما هماش براونيز ما هماش كوكيز باش نتفاهموا كيجيو رطبين من الداخل. المهم البنات هنايا عندي 200 غرام ديال الطحين، 200 غرام ديال الشوكولا نوار، يكون شوكولات اسود يعني يكون عالي الجوده، يكون شوكولات خاص بلا باتيسري، 200 غرام ديال الشوكولات، 200 غرام ديال الدقيق، 100 غرام ديال السنيده، 50 غرام ديال الزبده، جوج بيضات. وهنايا في هاد الزلافه لتحت راني دايره قبصه ديال الملحه، غادي ندير ساشي كامل ديال لافاني ومعلقه صغيره ديال الخميره الكيماويه. بدات المقادير غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف باش تلقاو المقادير يعني مضبوطه. وبالنسبه لهاد الشوكولاط غادي نستعملو حتى في التزيين، داكشي علاش خليت شي شويه هنايا خليت هذا خليت هذاك باش نزين به الكوكيز. المهم البنات نبداو دابا. اول حاجه غادي نديروها غادي ندوب الشوكولاط مع الزبده. المهم غادي نديروه في ميكرووند، غادي نديروه هنا نيت. سمعتوا المبرزيطه ديالي اللي ما غاديش تخلي دائما خصها تبرطني. المهم البنات غيقبلوا علينا وعلى سطعنا، لان ملي كيكونوا الدراري في العطله هادشي اللي كيوقع. واخا نعيا ما نزد عليها في البيت ما كتبغيش كتخرج. يلا دابا سكون فا فيغ جوليا، غادي ندوبو الشوكولاط مع الزبده في ميكرووند Et on va mélanger. بلا ما نميلونجيو، غادي تميلونجيو بوحدهم. هنا البنات اول حاجه غادي نخلطوا البيض مع السكر مع الفانيليا، غادي نطربوه مزيان. غندير لافاني ديجا راه درت بيضه هنايا، غندير الثانيه. لا جوليا جيبها لكم بوش با. وغادي نزيد ديك الرشه ديال الملح. الخميره والطحين غادي نخليهم حتى الاخر. وبالنسبه للشوكولاته البنات ها هو هنايا راه دوبته، غادي نخليه حتى يبرد باش ما يطيبش لينا البيض. المهم غادي نخليه حتى يبرد عاد نزيدوه في الاخر. المهم دابا غادي نطربوا البيض مع السكر. غنزيدو 100 غرام ديال السنيده. Allez, vas-y Julia, tu peux commencer. ولا عطي الواسم يدير.
البركه. C'est bon les amis, on a terminé. Allez. Attends, on va enlever ça d'abord. Ouais, on va les laver. J'ai hâte, ça a l'air trop bon les coquilles. الخميره والطحين المهم غادي نخليهم حتى الاخر، غادي نخلطوا دابا Chocolat. شتو البنات، خلطوا مزيان حتى كيولي بيض. هذا باش نزيد عليه الشوكولاته. الشوكولاته هنايا صافي راه برد، راني يعني مخليها من قبيله. Chocolat. انتي باغا ديري يديك ليليا. لا لا. Sinon on va manger tout le chocolat. Maman, je mélange. Je sais que j'ai mélangé. Mais pas tout. Si t'as mélangé tout. يلا سيري جوليا خلطي خلطي مزيان. Bien, bien, à toutes les forces. Attends, je te tiens. On fait comme ça. Tiens. يلا شد. غير بيد وحده. عرا La main. Maman, elle sait très bien le faire. صافي البنات، هنا دابا راه خلطنا. غادي نزيدو الطحين مع الخميره. الخميره ديروا غير معلقه صغيره، غير شويه. Comme tu peux. نزيدو الطحين شويه بشويه. vas-y. Allez, mélange. Après, comme ça. المهم غير باش نوريكم لا تيكستور كيفاش كتجي. هذا البنات راه سي دي كوكيز براونيز، تجي العجينه شويه عاقده بحال هكا. والاهم هو انه غادي ندخلها الثلاجه باش تزيد باقي تجمع، يعني باش تجيو فاش كتشكلوها كويرات تجمع لكم في يديكم. من بعد راه ما غاديش تبدا تلصق بحال هكا. اون فوا غادي ندخلوها الثلاجه غنخرجوها غتولي مجموعه. دونك البنات دابا غادي ندخلها الثلاجه واحد نص ساعه المكانه ونتلاقاو من بعد باش نوريكم كيفاش كتجي. المهم هنايا البنات كيما شفتوا لاباط راني خرجتها من الثلاجه. ها نتوما البنات كيفاش كتجي، راه ما كتلصقش. صافي غادي نشكلها على شكل كويرات وغادي نديرها في صينيه اللي درت فيها البابي سوفريزي. المهم نخلي الدراري هما اللي غادي يزوقوا لي كوكيز. المهم انا هنايا خويت لهم شويه ديال لي بونبون فاطمه. المهم باش يسهل عليهم يهزوهم وصافي. On va mettre tout ce qu'on veut. Tout ce que tu veux, ouais. Moi, je vais mettre celui-là. Là-dedans, il y a du chocolat avec des petits boules. هادو البنات بالنسبه للبنات غيسولوا عليه. هادو خديتهم من ليدل، راه موجودين في اشكال وانواع، فيهم بزاف ديال الاشكال. كاينش غير هاد الزواق هذا، فيه بزاف ديال الديكورات. Celui-là, c'est comme des goûts de fraises. Voilà. يلا جي جوليا هنايا باش سميتو تزوقي كوكيز. On va mettre. On va prendre. المهم غادي ناخذ البنات On va le mettre لاباط، en غادي bleu. نديرها على شكل كويرات بلا ما تسرحوها، ديروها غير كويرات لانه الفوا غادي يدخل الفران غادي تضربوا العافيه غادي يهودوا. Voilà. بغينا نصايب لكم كويرات. Après, on va l'écraser. Comme ça. واللي اهم البنات هو انكم تسيباريوهم، يعني الا ما فرقتوهمش راه غادي يلصقوا لكم. Ouais.
ولا نديرو شكل كبير جوليا، نديرو دي كغون كوكيز. نزيدو شويه في لاباط. Jamais vu des géants coquilles. Mais tu vas les voir aujourd'hui. Encore plus de toute ma vie. De toute la vie entière, mais tu vas voir. Fais gaffe, Julia. C'est très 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 bon. J'adore les œufs de poisson. Elle a tout vidé celui-là. Ouais. Et après, elle va mettre ça là. Voilà, on va mettre après les vermicelles. Les bonbons. J'arrête pas de dire les vermicelles. يلا ذوقهم دابا بداكشي اللي بغيتو. هما هي المرحله اللي كتعجب كل طفل، هي ديال الزواق. Tu peux mettre autre chose, Wassim, si tu veux. دير نتايا هادو sur l'autre. Je vais faire les cheveux. Ça c'est pour toi, maman. Il faut pas appuyer sur les cookies, hein. Oui, sinon il va tout détruire. Wassim راه لي بونبون درتيهم في الطاوه ماشي في الكوكيز. Mais je fais les cheveux, moi. Ça c'est pour Lia. Elle est terminée. Maintenant je vais rajouter. يلا سير. Faut les mettre à plat, Wassim. Regarde, comme ça. N'appuie pas sur le gâteau, d'accord? Tu mets pas que ça. Quels les bonbons الآخرين? Je sais. C'est bon, allez, fais l'autre. Maintenant je vais mettre des étoiles. Tiens. Dans notre bonbon. T'as fini, Julia? Pas encore. Moi presque. J'adore les étoiles. T'as déjà fini celui-là? Moi aussi. Voilà, c'est terminé. On va le mettre au four. فينا هما اللي صايبت انت يا وسيم؟ Tout ça. Tout ça. جوليا سي دو لوتر كوتي. C'est là. Il est très très joli. يلا دابا البنات غندخلهم الفران على درجه حراره 180 درجه. كنأكد 180 درجه، ما ديروش كتر باش ما يتحرقوش لكم دغيا. وصافي دابا غادي نجيب اللاطه الاخرى وندير فيها البابي سولفريزي وغادي نكملوا البقيه ديال العجين. عملنا الطاوه الثانيه البنات، هادو داروا فيهم الدراري الشوكولات، قطعت ليهم شوكولاطه مخصو. يلا كمل وسيم دير هما داروا هنايا خلوطه جلوطه من كل فنين طرب. وهذه علاش درتي فيها هادو من الفوق بلي درتي الشوكولاته؟ المهم هادو سرحناهم شويه باش يجيو شويه بلا. يلا انا ندخلهم دابا الفران البنات ونتلاقاو مع الشكل ديالهم فاش كيطيبوا باش نوريكم كيفاش كيجي. المهم لا كويسونس بالنسبه للبنات اللي غيسولوني راه من 10 حتى ل 15 دقيقه، هما ما كياخذوش وقت بزاف، غير ردوا معاهم البان البنات باش ما يتحرقوش لكم في الفران. كنأكد ما ديروش اكثر من 180 درجه سينو غادي يتحرقوا لكم لتحت. البنات هما لي كوكيز الطاوه الاولى خرجناها من الفران. تشوفوا هاد لي كوكيز براونيز كيفاش كيجيو مقرمشين من برا ومويلو من الداخل، رطيت بهم من الداخل. المهم الطاوه الاولى هي خرجناها، الطاوه الثانيه راني درتها في الفران
وصافي. المهم حتى يطيبوا غادي نوريكم الشكل النهائي ديالهم كيفاش كيجي. كنتمنى البنات انكم تجربوهم لان صراحه المذاق ديالهم كيجي لذيذ بزاف. غادي نخرج دابا الطاوه الثانيه ونوريكم كيفاش جات. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي ديال لي كوكيز. الطاوه الثانيه من بعد ما طابتها وخرجنا في الفرن، هادو اللي زوقناهم بالشوكولاط. غادي نقطع لكم واحد البنات باش تشوفوا الديكور ديالها كيفاش كيجي من الداخل. كيجيو كروستيون من برا ورطيطين على شكل براونيز من الداخل. هانتوما البنات شفتوا كيفاش كيجيو رطيطين من الداخل ومقرمشين من برا. المهم كنتمنى انكم تجربوهم، يعني ديروا مع وليداتكم، من تشغلوا الوقت ديالكم، من ديروا لهم شي حاجه اللي كيبغيوها. وكنتمنى انكم تجربوهم البنات لان الوصفه سهله مهله كما شفتوا، وخصوصا انها كتجي لذيذه بزاف. انا متاكده بلي غادي تعجب وليداتكم. المهم البنات اللي عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لايك. جوليا tu as aimé? Ouais, je vais goûter là. Allez goûte tu me diras. عجبتك؟ Viens ici, on te voit pas. قولي لي هما واش زوينين ولا لا؟ Ils sont bons? Ouais. Ça sent le chocolat. Et je sens que c'est délicieux. C'est délicieux. Ben. Je veux goûter moi. Si vous voulez pas. Allez وسيم. وسيم je vois rien. بلاتي وسيم باقي ما ذاقش. يلا دوق وسيم وقول لي. ها هي. Non, ça هاي. Alors, c'est comment? C'est bon. Ça te plaît? Et tu sens que... المهم صدعوا على الكوكيز من 6 الصباح ملي فايقين وما قالك بغينا نصايبوا لي كوكيز. جولي اللي درت لكم مقدمه وهي اللي غادي دير لكم الخاتمه الفيديو. يلا ديري لهم الخاتمه. Si vous avez aimé cette vidéo, n'oubliez pas de faire un petit pouce bleu et d'abonner dans cette chaîne. Et n'oubliez pas de faire un petit commentaire. Si vous vous abonnez dans cette chaîne, n'oubliez pas de nous faire des commentaires encore. المهم البنات كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى انه يكون يعجبكم. وسيم انت ما سمعناش الصوت ديالك. tu vas pas parler toi? Si. المهم برافو لوسيم وجوليا داروا اليوم واحد لي فور. المهم اليوم داروا واحد المجهود جبار وصايبوا لي كوكيز. المهم شجعوهم باش يديروا لكم d'autres recettes. La prochaine fois on va faire quoi? On va faire des gâteaux. Gâteau de quoi? On a dit un Au gâteau. chocolat. عاوتاني un gâteau au chocolat. Non, à la vanille. المهم لا بروشي فوا ان شاء الله غادي نصايب عاوتاني معاهم شي حاجه غادي نبارطاجيها معكم. اي حاجه كنشغل بها وقتي معاهم في هذه الفتره هذه غادي نبارطاجيها معكم ان شاء الله. المهم البنات هلاو ليا في راسكم، بوسه كبيره ليكم وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.